السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ احنا النهارده هنتكلم في بعض الاجراءات الاحترازيه اللي احنا بناخدها علشان المشكله بتاعت الفلوس الزياده اللي ممكن تحصل من العملاء. في 10 نقط مهمين عايزك تاخد بالك منهم وانت بتتعامل في الفلوس. اول حاجه، انا قبل ما بطلع اسلم اوردر للعميل انا بتاكد من حساب الاوردر من خلال الابلكيشن عندي، ماليش علاقه بالحساب اللي على البوليسه، لان الحساب اللي على الابلكيشن ده هو لو البيزنس عدل هيتعدل على الابلكيشن. تاني حاجه، ده اللي انا هعمل بيه الايداع، فانا قبل ما بطلع بفتح الابلكيشن عندي اتاكد من حساب الاوردر كام واطلع. تاني حاجه بعملها قبل ما اطلع العميل، لازم يكون معايا تقفيله ال 200. ايه تقفيله ال 200؟ اكبر عمله في مصر 200. يعني انا لو طالع وببص عندي على الابلكيشن لقيت الاوردر مكتوب انه حسابه 750، قبل ما بطلع بعمل حسابي في 50 جنيه ايه الباقي، عشان ما اطلعش العميل شوف فك حد مننا يتلخبط، او العميل يسيب فلوس انا من وجهه نظري ان هي تيب ويتصل من ناحيه ثانيه يبلغ ان في مشكله. تالت حاجه، وانا باخد الفلوس من العميل بذكر المبلغ اللي هو دفعه. بمعنى طلعت العميل لقيته اداني 800 جنيه، بقول له يا فندم حساب حضرتك 750، حضرتك دافع 800، كده ليك باقي 50، وبعدي الفلوس قدام العميل، ما اخدهاش واعديها بعد ما نزلت. باخد الفلوس وانا بدي الباقي للعميل كمان بديهوله دفعه واحده، يعني ما اديلوش 10 في 5 في 5 عشان ما يفتكرش ان انا بحلل تيب فيقول لي لا شكرا ومن ناحيه ثانيه يعمل مشكله. فلازم ادي العميل الباقي مره واحده. خامس نقطه، انا بتاكد في حاله وجود مبلغ زياده، يعني لو جه العميل لقيته سايب على الفلوس جنيه زياده بقول له يا فندم انا ما باخدش شحن. لو عميل سايبهم تيب هيقول لي دي مني ليك، عشان في بعض المواقف بتحصل ان انا كعميل اديتك فلوس انا في دماغي ان هي شحن، وانت كمندوب حد محترم في دماغك ان هي تيبس، يحصل بعد كده ميس كوميونيكيشن. فعود نفسك اي جنيه تاخده من العميل زياده بقول له يا فندم انا ما باخدش شحن، لو هو سايبهم ليا هيقول لي لا ده تيبس ليك، عشان ما يحصلش ميس كوميونيكيشن مش اكتر. سادس حاجه، في المرتجع والتبديل خلي بالك من حاجه مهمه قوي، لازم أنا اتاكد ان العميل ليه فلوس ولا لا. ولو العميل ليه فلوس وظاهره عندي على الابلكيشن ان في ماينس مكتوب المبلغ المسترد ماينس كذا، انا بديه للعميل، وبعد ما اديهوله بقول له هستاذن حضرتك يا فندم هبعت لك على الواتساب ان حضرتك استلمت كذا، انت رد عليا قول لي تمام استلمت، باخدها شوت سكرين وببعتها على الجروب، انا كده بامن نفسي من كل حاله. في برضك عندنا نفس القصه دي في مصاريف عدم الاستلام. احنا في الفتره الاخيره عندنا اجراء جديد ان في بعض الاوردرات القابله للفتح بينزل عليها مصاريف عدم استلام في حاله لو العميل ما حبش ان هو يستلم الاوردر. لو العميل جيت قلت له في مصاريف عدم استلام مثلا سي 75 جنيه والعميل قال لي مش هدفع، مفيش مشكله يا فندم وهاخد الاجراء على الابلكيشن عادي خالص، بس زود حته قول له استاذنك يا فندم هبعت لك بس على الواتس ان حضرتك رفضت تدفع مصاريف عدم الاستلام وانت رد عليا قول لي تمام رفضت، خدها شوت سكرين وابعتها على الجروب. تمام. تامن حاجه، راجع المبلغ بتاعك بعد ما تخلص كل منطقه، يعني ما تجيش اخر اليوم تراجع الفلوس اللي في جيبك قبل ما تعمل ايداع فوري، بعد ما تخلص كل منطقه شيك على المحفظه عشان لو في حاجه متلخبطه تفتكر انت اتلخبطت ايه، بدل ما تخلص اليوم كله يبقى الموضوع صعب. دايما وانت شغال افصل الفلوس الشخصيه عن فلوس الشغل، يعني انا حتى لو بادئ يومي علشان الفكه خدت من فلوس الشخصيه 200 جنيه اول ما بشتغل برجع ال 200 جنيه تاني، افصل ده عن ده عشان لو جيت اخر اليوم لقيت لخبطه. اخر حاجه، اتاكد اخر اليوم ان انت معكش اوفر، كل واحد مننا بيشتغل بيبقى عارف تقريبا متوسط التيب اللي هو حققه النهارده كام، ما تجيش تلاقي في اوفر معاك كتير وما تبلغش مشرف ولا تبلغ حد، ساعتها لا قدر الله لو اكتشفنا ان في فلوس متعلقه او حاجه هيتسال انت ما بلغتش ليه. نركز نخلي بالنا من الاجراءات بتاعت موضوع الفلوس الزياده، اجراءات المره دي شديده شويه، ما نلخبطش نفسينا، وبالتوفيق باذن الله سبحانه وتعالى.